تونس. انا اليوم قدام الملايين جيت ندير خطوة اللي واحد ولا وحده ما قدر يديرها. اليوم راح نقدم لك عرض من ذهب ما تلقاه في حتى مكان في العالم. اليوم اخي فريد، راني جيتك على وجه ربي، و كما يقولوا من باب تربيتي واخلاقي، جيت نعرض لك هذا العرض اللي عمرك ما حتلقى انسان واحد اخر يعرضه لك. شوف يا فريد، اليوم جيتك باش بكل احترام وبكل اخلاق وبكل تربيتي، جيت باش نعاونك على وجه ربي باش تعاود تولي راجل سيد رجال كيما كنت راجل بهيبته، بال charme تاعو، كنت قادر تتزوج ودير عائلة ووليدات. انا راني اليوم هنايا قدام الملايين راح نتكلف بكل ملي باش نديك ينحوا لك هذوك les formes اللي زادوهم لك، هذوك ينحوا لك.